السلام عليكم الأحباب، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى ألف خير إن شاء الله. الأحباب جيت نقدم لكم هاد le masque هذا نتاع la bave d'escargot البنات، فيه ال vitamine C. Masque ديريه deux fois par semaine، يعني يقلع لك كامل داك la peau morte ويصفي لك البشرة البنات. روعه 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 عن تجربه. وتاني كاين هذا البنات، هذا اللي vraiment اللي عندها les cernes البنات، اللي عندها les cernes بزاف، يعني دير هذا كل يوم البنات، كل يوم كل يوم كل يوم عن تجربه. كما راكم تشوفوا انا هادو حبيبتي جربتهم وعطاوها نتيجة روعه البنات، روعه. كانوا عندها les cernes والله العظيم لا بداو يخفوا لها les cernes، ما راهمش عندها comme d'habitude، راهم يخفوا البنات. هذا ننصحكم به هو le masque هايل هايل، يرد لك la peau نتاعك البشرة نتاعك كيما نتاع le bébé البنات، ويصفي البشرة يصفي الوجه. جربوه وراح تشوفوا النتيجة ان شاء الله، وراح تكومونديو وتعاودوا تكومونديو، راني عارفه، parce que هادو les produits شوغان البنات c'est des produits bio، خاليين من les produits chimiques et tout، والنتائج تاعهم روعه عن تجربه البنات، عن تجربه وبشهاده الزبائن، يعني ماشي انا اللي راني نبيع فيهم ونقول لكم باللي ملاح، يعني بشهادة زبائن. انا هادو حبيبتي جربتهم، يعني جربتهم وبشهادات. هي هنا كانت تهضر mais سمحوا لي انا كوبيت le son، راني ندير ال son تاعي parce que كاين الحس تاع الدراري، donc la vidéo جات فيها الحس بزاف، sinon تسمعوها بودنيكم. Malheureusement الحس تاع الدراري كان قوي على الحس تاع الهضرة نتاعها، donc voilà c'est pour ça البنات. وهادي l'huile de neem، الزيت نتاع النيم البنات، والله العظيم والله العظيم والله العظيم هي جربتها لولدها، ولدها من la naissance تاعه زايد بليكزيما البنات، عن تجربه. درتها لواحد deux trois fois البنات ولا quatre fois هكذا، راحت له ليكزيما، راحت له ريح. ما تامنوش البنات، اللي عندها ليكزيما في يديها في رجليها حاشاكم في شعرها في top هذيك l'huile de neem، عن تجربه البنات، مانيش نشكر لكم غير هكذاك، عن تجربه الزبائن. ويعني و la bouteille كبيرة دير لكم شحال من مرة، تقدروا même تبارطاجيوها البنات. اللي بغات تكوموندي حاجة، بغات تنضم لينا وتخدم على روحها وتبيع وعندها ارباح تاع 50%، مرحبا بكم البنات، n'hésitez pas، مرحبا والف مرحبا. تواصلوا معايا في الواتساب، راح نعطيكم كامل المعلومات ونفهمكم très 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 bien البنات على كل شيء، كل شيء تفهموه وكل شيء بالفيديو وبالدليل وبالصوت والصورة. Allez bisous les filles.